السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندرسوا المرحله التاليه في لا سينتيز ديال لي بروتيين، واللي هي المرحله اللي كندوزو من لايغين ميساجي البروتيين، هو ما يسمى بالفرنسيه لا ترادكسيون. فوالا في هذه المرحله هذه انا درت لكم هنا 4 الخانات في الطابلو، الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. اهم الاشياء اللي خص تكون عندنا في السيتوبلازم باش نهضروا على لا سينتيز دي بروتيين، خص تكون عندنا واحد المكونات مهمه جدا. اول حاجه خصنا باردون اول حاجه خص تكون عندنا لا موليكول ديال لايغين ميساجي ديجا سينتيتيزي. احنا درسنا في الفيديو بريسيدونت كيفاش كنحصلوا على لايغين ميساجي ا بارتير دو لا دي ان. هضرنا على ان لايغين ميساجي مصايب جوست اون سول شين ياك دو نيكليوتيد. هادشي راه سبقنا شفناه اون سول شين كي ياخذ لا ليسونس ديالته داخل لو نويو وتيهاجر لو سيتوبلازم باش يؤدي المهام. هذه من جهه. كل 3 ديال النيكليوتيد كيشكلوا لنا ما يسمى بان كودون. داكوغ، كل 3 كيشكلوا لنا ان كودون. كنمشيو خصكم تعرفوا على ان كاين عندنا ان كودون انيسياتور اللي هو لا ليزون ديال ا يو جي، لا سكسيسيون ديال 3 نيكليوتيد، الاول فيه لادينين، الثاني فيه لوراسيل، الثالث فيه الغوانين. دونك لا يو جي كيتسمى ان كودون انيسياتور. داكوغ، في لا شين ديال لايغين ميساجي. اي لورسكو وكتمشيو بان با اللي فيه 3 نيكليوتيد، 3 نيكليوتيد كتبقاو غادي. ملي كتوصل لواحد المرحله تقدروا تطيحوا في لا سكسيسيون ديال لي 3 نيكليوتيد اللي هما هادو اللي كنسميهم لي كودون ستوب. هاد لا بروميير سكسيسيون اللي هي يو ا ا، لا دوزيام يو ا جي، يو جي ا. دونك 3 كودون ستوب هما هادو. مثلا انا في لاشين اللي درت لكم هنا عندي تحت في لو كا ديال ان كودون ستوب اللي فيه لا سكسيسيون ديال 3 نيكليوتيد اوراسيل اللي فيها 3 باز ازوتي. عندي لوراسيل، لادينين اللي هي يو ا ا. هنا هذه سي لا شين ديال لايغين ميساجي. زائد هاد لا شين ديال لايغين ميساجي خاصني ضروري لا بريزونس دان اورغانيت تري مهم جدا اللي هو الريبوزوم. شاك ريبوزوم فورمي دو 2 زونيتي، عندك لونيتي الكبيره لونيتي الصغيره، واللونيتي الكبيره فيها 2 سيت، لو سيت ا و لو سيت بي. داكوغ. ثالث حاجه خاصني اون موليكول شيميك اللي كتسمى لايغين دو ترانسفير اللي هو الشكل ديالو هكا. دونك ديالها في الاول ديالو او لا في الجانب العنوي ضروري كتلقاو واحد لاسيد اميني، وفي الجهه المقابله كتلقاو لونتي كودون ديال هذاك لاسيد اميني. وهذا انا راه كنظن راكم عرفتوه عندكم في داك الكود جينيتيك كيعطيكم ان طابلو باش كتعرفوا لي كود اي لي زاسيد اميني كيفاش كتقراو ان كود وكيفاش كتحصلوا على الاسم ديال لاسيد اميني كوريسبوندون. بعدا حنا دابا في المرحله الاولى خص يكونوا عندنا هاد لي كومبوزي في السيتوبلازم. دونك حنا غادي ندوزو المرحله الاولى ديال الانتاج. المرحله الاولى كيكون عندنا ديك لا موليكول ديال لايغين ميساجي اللي هي شين وحده، كيجي داك الريبوزوم كيتحط اولا كيتسد عليها، كيحتضنها اون كيك سورت بين لا بيتيت اونيتي ولا غروند اونيتي، كتحتضن ديك لا موليكول ديال لايغين ميساجي من جهه اخرى. قلنا داك لو كودون انيسياتور ها هنا هضرنا عليه ا يو جي اللي لا، دونك تيكون محطوط في لو سيت بي، السيت اللي متواجد على اليسار، لو سيت بي ياك. لو دوزيام كودون اللي مصاوب من لا سكسيسيون دو 3 نيكليوتيد هما هادو، حنا درنا يو جي كيتحط في لو سيت ا. داكوغ. qu'est-ce qui va se passer هاد le codon initiateur AUG, il fera appel à l'ARN de transfert, اللي هو هذا اللي عنده les bases complémentaires, les bases ديال l'ARN ميساجي. بحال دابا حنا عندنا l'AUG غيجينا l'ARN de transfert اللي عنده UAC. sont des bases complémentaires. حنا هضرنا على complémentarité وعرفنا ان l'uracil complément là-bas c'est une base complémentaire l'adénine une base complémentaire l'uracil, cytosine une base complémentaire ديال الguanine et ainsi de suite. d'accord. هذه من جهه.
من جهه اخرى هاد لايغين ميساجي كيكون حامل ان اسيداميني اللي الكودون ديالو هو هذا، هو الا يو جي المتواجد في لايغين ميساجي. هادشي ضروري. هاد لو كودون بلوتو ا يو جي كودون انيسياتور، سي ان كودون اللي ملي كنمشيو لداك الطابلو ديال الكود جينيتيك كتلقاو ا يو جي كتعطيك ان اسيد اميني اللي سميتو الميثيونين. داكوغ ا يو جي الا لقيتوها في الطابلو كتلقاوها كتعطيك الفخا ابيل ان اسيد اميني اللي كيتسمى الميثيونين. راه هو اللي درت لكم هنا ميثيونين. داكوغ هذا في لو بور بي ولا في لو سيت بي. في لو سيت ا le codon UGU fera appel à l'ARN de transfert اللي حامل l'anticodon complémentaire l'UGU اللي هو الACA من جهة باش يكون عندنا هنا الروابط، ومن جهة أخرى هذا l'ARN de transfert كيكون حامل l'acide aminé الخاص بالشفرة UGU واللي هو السيستين. داكوغ هذه كمرحله اولى. دابا اش غادي يوقع؟ باقي ما كملناش حكا. وبين بين لو سيت بي ولو سيت ا كدار واحد لا ليزون بيبتيديك اللي غادي تجمع لنا لاسيد اميني الاول مع لاسيد اميني الثاني. هذه يلاه بدينا في لاشين ديال البروتيين. فيها دابا هنا في هذه المرحله مكونه من دو زاسيد اميني. داكوغ اش غادي يوقع؟ غادي دار هاد الريبوزوم غادا تبدا تزيد لو لون د لاشين د لايغين ميساجي غادا تزيد. هي كتزيد بان با اللي هو 3 لا سكسيسيون ديال 3 نيوكليوتيد اللي هي ان كودون. شنو غادي يوقع؟ الريبوزوم غادي تزيد شي شويه حتى لهنا دو فيت كو il va libérer l'AUG يخرج وغتاخد هاد الUGU اللي كاينه في لو سيت ا غادي تجيبو في لو سيت بي وغتدخل AUC في لو سيت ا. داكوغ هي المرحله اللي كاينه هنا. دونك هنا عندنا لاغين ميساجي قلنا الAUG غادا تخرج من الريبوزوم. الريبوزوم كتكحز بواحد الدرجه اللي فيها 3 ديال لي نيوكليوتيد اللي مصاوبين ب 3 باز اوزوتي. عندنا لا دينيلوراسيليسيتوزين اللي هم كاينين في السيت ا. الاو جي او حنا اللي كانت في السيت ا جات في لو سيت بي. et il y aura appel ديال دو ARN de transfert. الاول قلنا عنده في لي باز ديالو لتحت لي باز كومبليمونتير لو جي او اللي هو الا سي ا، واوتوماتيكمون هذا تيكون حامل في لو بول ديال النور ان اسيد اميني. ان اسيد اميني اوتوماتيكمون اللي غادي يكون مشفر لينا ب او جي او اللي هذا هي الشفره ديالو واللي هو سيستين. حنا قلتها لكم قبيله او جي او. دونك او جي او سي سيستين اللي قريتوها في الطابلو غتلقاو سيستين. وكتكون عندنا ملي هاد الاي يو جي كتخرج من الريبوزوم اوتوماتيكمون كيكون عندنا ليبراسيون ديال داك لايرين دو ترانسفير اللي كان حامل لينا لاسيد اميني نيميرو 1 اللي هو الميثيونين. هذا كيبقى في لو ميليو في السيتوبلازم. داكوغ وكتكون الرابطه تكونت بين الاول والثاني بين الثاني والثالث وانسي دو سويت. دابا غادي نجيو لمرحله ان شاء الله خاص هاد الريبوزوم تعاود تزيد بان با اللي هو ان كودون ديال 3 لا سكسيسيون دو 3 نيوكليوتيد. غتزيد من هنا سكي في خاصها تطلق لينا الاو جي او تخرج. داكوغ باش غتعاود تزيد في دونك هاد جي جي ا غادي تدخل اون بروميير طون في لو سيت ا. ابري غادي تدخل في لو سيت بي هي اللي درت لكم هنا. دونك جي جي ا كانت في لو سيت ا جات في لو سيت بي. داكوغ بطبيعه الحال كاينه لا كومبليمونتاريتي دي باز مع لايرين دو ترانسفير اللي حامل ناسيد اميني صاحب الشفره جي جي ا واللي هو لا غليسين. جوست ابري شنو كيوقع ملي كيدخل لينا الرابع هنا اللي من بعدو سي ان كودون ستوب اللي هو يو ا ا سي ان كودون ستوب. كودون ستوب كيدخل اوتوماتيكمون قلنا الجي جي ا ملي كدوز من لو سيت ا
لو سيت بي اوتوماتيكمون لو كودون ستوب غادي يدخل في لو سيت ا ديال لونيتي لا غروند اونيتي ديال الريبوزوم. هذا اون فوا كيدخل هنا كيقول لهم بون فوالا حدكم هنا ما بقاش عندنا لا ليكتور سالينا بروتين حدا هنا وقفت هنا ما كايناش لا ليكتور كيقول لهم هنا وقفت لا سينتيز حد هنا. دونك شنو كنلقاو في الاخر نلقاو لا سينتيز ولا لا فورماسيون دون بروتين اللي مصايبه ب 4 اسيد اميني. الاول اللي حنا هضرنا عليه اللي هو الميثيونين صاحب الشفره ا او جي ملي كتقراوها في لو كود جينيتيك داك الطابلو. دونك ا او جي كتعطيك الميثيونين، او جي او كتعطيك السيستين، ا او سي كتعطيك ليزولوسين ياك، جي جي ا غادي تعطيك لا غليسين، او ا ا سي ان كودون ستوب اللي كيوقف لا سينتيز هنا. دونك عندنا في الاخر اون بروتين فورمي دو 4 اسيد اميني اللي كتكون عندنا في وسط لو سيتوبلازم. يعني في لو سيتوبلازم هنا اللي جينا نفتشو غنلقاو اون بروتين مصايبه بلي 4 اسيد اميني من جهه، غتلقى لايغين ميساجي ليبر كله ليبر، غتلقى لي دو زونيتي ديال الريبوزوم مفتوحين الكبيره والصغيره، وغتلقى 4 ايغين دو ترانسفير. الاول اللي كان حامل لينا الميثيونين، الثاني اللي كان حامل السيستين هنا، الثالث اللي كان حامل ليزولوسين هنا، والرابع اللي هو هذا تا هو غادي تطلق في السيتوبلازم اللي حامل الجليسين. يعني اللي خاصكم تردوا ليه البال سي كو ملي كيعطيوكم واحد الشفره ديال لايغين ميساجي كتحسبوا اي جي سي ان كودون انيسياتور، يعني منو غيبدا منو غتبدا القراءه. اي جي ديروا على اليسار ديالك وتزيد، اي جي كيعطيك الميثيونين ضروري، اي جي اللي هي اي جي كتعطيك الميثيونين وكتزيد تحسب. اون فوا ترد بالك لا سكسيسيون ديال او ا ا او ا جي او جي ا كتعرفي سي ان كودون ستوب. هنا كتوقع لك صافي القرايه ديال البروتين، قرايه الميساج اللي متواجد في لايغين ميساجي هنا كتوقف. يعني ملي غتبدا لك اميثيونين كتبقى غادي بان با ديال 3 ديال النيوكليوتيد، الاولى الثانيه 3. دونك 3 عندك هنا قبل الكودون ستوب عندك 4 ديال لي 4 ديال لي كودون داكوغ. اوتوماتيكمون هاد 4 ديال لي كودون كيعطيك اون بروتين اللي فيها 4 اللي هما 4 عاود ديال لي زاسيد اميني ضروري. يعني الا كانوا عندك هنا 4 لي كودون قبل لو كودون ستوب، هنا غتلقى 4 ديال لي زاسيد اميني قبل الكودون ستوب. يعني هذا شيء مهم جدا، خاص يكونوا عندك بعدا هاد المكونات باش توصل لهاد النتيجه هذه. يعني على حساب لو كودون اللي غادي يحطوا لكم. المهم انكم تعرفوا اي جي منو كتبدا سان كودون انيسياتور، كتعرفوا لا سكسيسيون ديال او ا ا او او ا جي او او جي ا سي لو كودون ستوب، حدو كتوقف لا تراديكسيون. دونك هذا هو المهم اللي خاصكم تعرفوه. دونك ضروري من هاد المكونات باش يمكن لكم تنتجوا البروتينات.